بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أحييكم أنا الدكتور مازن عون السقة من خلال هذه الإطلالة مع قناة معرفة وأكثر. أهلا وسهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم مع لقاء جديد نتكلم به حول السعال أو الكحة. الكحة من الظواهر المرضية للجهاز التنفسي، والتي إذا لازمت الشخص تؤرقه تتعبه ليلا نهارا أثناء العمل، أثناء الحديث مع من يحب، وكذلك بالطبع حتى لو كان في حالة من السكون والتفكير تؤرقه حتى لا تجعله يفكر جيدا، لأن ما بين الحين والآخر تكون هذه الكحة مؤلمة جدا. في بعض الأحيان تتحول هذه الكحة إلى كحة مزمنة، أو بمعنى آخر كحة حساسية أو من تحسس من شيء معين، بحيث أن كلما يشعر برائحة نفاذة كرائحة الدخان على سبيل المثال، أو رائحة العطور أو أي رائحة نفاذة، يبدأ كم من أو السعال الشديد في هذه اللحظة، وطبعا هذا شيء بالطبع غير مريح لهذا الشخص. يا ترى كيف بإمكاننا أن نخرج من هذه الأزمة وهذه الكحة بأسرع وقت ممكن وبأقل التكاليف أيضا وبوصفات جميلة جدا؟ نبدأ بالكحة البسيطة ليست المزمنة أو ليست متزامنة مع الحساسية أو التحسس من أي شيء آخر. هناك العديد من الوصفات نذكر منها التالي. جميل جدا أن نأتي بزيت السمسم، زيت السمسم البلدي، وممكن أن نجده على وجه الطحينة أو على ورقة الخفيفة التي تكون على وجه الحلاوة الطحينية، أو بالإمكان أن نشتريه كزيت طبيعي من عند العطار أو الصيدليات المختلفة. ندهن بعكس عقارب الساعة منطقة الصدر جيدا، وبالتالي نفضل طبعا إذا كان في حمام ساخن قبل ذلك حتى تكون المسامات منفتحة، ويكون هذا التدليك عكس عقارب الساعة جيد، ويستطيع هذا الزيت أن ينفذ من خلال مسامات الجلد. نكرر هذه الوصفة مرتين ثلاثة، خاصة في الفترة المسائية، لا سيما قبل النوم مباشرة، لابد من تدليك في هذا الموضوع. الوصفة الثانية في هذه الكحة هي مشروب عين الجرادة. تعتبر من أقوى الوصفات، تعتبر من أحلى الوصفات وأسرعها. ما علينا أن نحضر بذور عين الجرادة، ملعقة كبيرة، ملعقة طعام كبيرة لكوب من الماء، كوب يعني خلينا نقول 150 مل، يغلى جيدا. القاعدة العامة تقول البذور تغلى، الأشياء الصلبة تغلى، أما الورقيات والأشياء المطحونة فنستخدمها كمنقوع لا تغلى. إذن بما أن البذور هي صلبة وبالتالي هي تغلى جيدا ولمدة دقيقتين أو ثلاثة، ومن ثم نشرب هذا المنقوع من مغلي عين الجرادة. سوف نشعر بارتياح، سوف نشعر بسكينة أيضا مخففة للآلام، تهيئنا لنوم بدون مشاكل ودون الصحوة بالسعال وأزمات السعال التي تجعل الإنسان لا يعرف أن ينام جيدا. إذن هي من أسرع الوصفات. أقول أسرع لأنها ممكن في خلال
يوم واحد أقضي على هذه السالة، خاصة إذا كانت في بدايتها أو حتى في الأسبوع الأول من حدوثها. إذا نشرب قبل النوم مغلي عين الجرادة. لا بأس من تناول أوراق عين الجرادة، ممكن نتناوله من خلال طبق من السلطة أو دقها مع قليل من الفلفل الأخضر والبصل، وإذا كان البصل من اللون الأحمر فهذا يحبذ أو نفضله عن البصل الأبيض. إذن هذه الوصفة جديدة، وهي عين الجرادة أو أوراق عين الجرادة مع قليل من الفلفل الأخضر وحبة أو حبتين من البصل الأحمر أو البصل البنفسجي اللون. ندقهم جيدا ونتناولهم، فيسمح بالتعرق الشديد، يسمح بإزالة السموم وتنقية الجسم من كل السموم الناتجة عن هذا الرشح والسعال وهذه الأزمة. وطبعا بالطبع يجب أن ينام فورا المريض، وسوف يصحو إن شاء الله صباحا وكأن شيئا لم يكن في هذا الموضوع. وصفة أخرى نتكلم بها عن الكحة حين نشعر بنمنمة في الزور، وهنا ننصح باستخدام السوائل الساخنة والمشروبات الساخنة، ويا حبذا نعمل غرغرة بهذه المياه الساخنة، حتى لو كانت ماء بسيط من ماء الشرب نغليه، وهذا الماء الساخن نتغرغر به. ممكن أن نضع فيه قليل من الليمون ونتغرغر به، ولكن لا ننصح بغرغرة بالليمون فقط، لأنه ممكن أن تؤدي إلى إلى زيادة في النمنمة أو زيادة في الالتهاب. إذن قليل من الليمون مع الماء الساخن أو الماء الساخن لوحده من الممكن جدا أن نحصل على نتائج طيبة في هذا السياق. كل هذه الوصفات التي ذكرت هي لما يعرف بالكحة الناشفة، ولكن هناك نوع آخر من الكحة نسميه الكحة الرطبة، حين يكون مصاحب إلى بلغم. وهذا البلغم لا شك كما تعرفون أنه يحمل في طياته البكتيريا أو الفيروسات، وبالتالي يكون له هنا تعامل مختلف عن الوصفات التي ذكرت. على سبيل المثال هنا يعني وصفة عين الجرادة لا تكون 100% ذات جدوى. يجب أن نتخلص أولا من البلغم، وأحسن وصفة للتخلص من البلغم هي وصفة اليانسون. مشروب اليانسون أو مغلي اليانسون رائع جدا في موضوع البلغم والتخلص من البلغم. كذلك مغلي الشومر من الأشياء الجميلة جدا في التخلص من البلغم. هناك نصيحة أيضا جميلة أن نذكرها في موضوع التخلص من البلغم، هي الابتعاد عن البقوليات. في هذه الفترة يجب أن نبتعد عن البقوليات، وأخص بالذكر الفول، الحمص تحديدا، يجب الامتناع عن تناولهم حتى لا يحفز من ظهور بلغم جديد، ونستطيع أن نتخلص من هذا البلغم الموجود. من الوصفات الأخرى الجيدة للبلغم هو الكركم. الكركم رائع جدا، ممكن أن نضع جذور الكركم كما هي، أو ممكن وطبعا نتركها لمدة 24 ساعة كنقيع في ماء دافئ ونتغرغر بها، أو حتى لو شربنا هذا المشروب لا بأس في هذا الموضوع. ممكن أن نضع ملعقة صغيرة في كوب ماء ساخن من الكركم، وكذلك نحصل على نتائج إن شاء الله طيبة. إذن هذه الكحة، هذا هو السعال بشقيه الناشف والرطب. وكما لاحظنا أن هناك وصفات
مختلفة للكحة الناشفة والكحة الرطبة. نجد في بعض الأحيان يستخدم الناس التبخيرة أو تلجأ إلى التبخيرة لعلاج الكحة. ليس من الشرط دوما أن تكون التبخيرة هي علاج للكحة. إذا كان موضوع الكحة مصاحب إلى الرشح بشكل عام وإنفلونزا وانسداد في الأنف، يعني نجد الصورة متكاملة، كل أنماط وكل درجات المشاكل الجهاز التنفسي موجودة، هنا التبخيرة مرحب بها، وممكن أن نعملها بالبابونج، بأوراق الزعتر على وجه التحديد، زيت النعناع نضيفه، قليل من الفيكس الذي يحتوي على الكامفور والكافور واليوكاليبتوس. كل هذه الأمور جيدة في التبخيرة. ولكن إذا كانت الكحة فقط هي كحة، هو سعال إما ناشف أو رطب كما ذكرنا، فلا داعي أو لا جدوى من وجود التبخيرة هنا. لكن إن استخدمت كنوع من الوقاية فلا بأس في ذلك، ولكن ليست علاج لموضوع الكحة سواء كانت رطبة أو يابسة. ودوما نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، وإن شاء الله نلقاكم عما قريب.